Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dans cette vidéo, on va voir la troisième partie de l'argumentation, اللي هي les types d'arguments, يعني الأنواع ديال الحجج. Une thèse peut être soutenue d'arguments de nature diverse. On distingue différents types d'arguments. يعني قال لك الأطروحة كتقدر ندعموها بحجج ذات طبيعة مختلفة. يعني الحجج هما فيهم بزاف ديال أنواع، وهنا كنحاولوا نميزوا هاد الأنواع ديال لي زارغيمون. أول نوع كاين عندنا في لي زارغيمون اللي هما لي في، يعني الحقائق. النوع الثاني اللي غنشوفوا أيضا إن شاء الله اللي هو لو تيمونياج. لو troisième l'argument d'autorité, la définition, cause et effet. Le sixième هو l'hypothèse. Septième, l'argument par induction. Le huitième, l'argument par déduction. Le neuvième, l'argument par analogie. Et le dixième, l'argument par les valeurs. Donc هنايا كما قلت لكم يعني في هذه الفقرة غنشوفوا لي تيب d'argument. عندنا هنايا 10. اوكي، دونك على بركة الله. Le premier type اللي عندنا اللي هو les faits. Un fait, c'est ce qui est arrivé et est admis de tout. يعني الحقيقة هي شي حاجة كانت وقعت وكيقبلها الجميع. Par exemple, l'eau pure bout à 100 degrés Celsius. يعني الماء النقي يغلي عند 100 درجة مئوية ولا سيليسيوس. La terre tourne autour du soleil. يعني الأرض تدور حول الشمس. كما كنلاحظوا هادو عبارة عن des faits، يعني عبارة عن حقائق علمية. L'oreille humaine entend des fréquences comprises entre 20 Hz, fréquence la plus grave, et 20 000 Hz, fréquence la plus aiguë. يعني الأذن البشرية كتكون كتسمع ترددات بين 20 هرتز واللي كتسمى بالتردد الأدنى، و 20,000 هرتز اللي هو عبارة عن تردد أعلى. يعني هذا هو الانترفال ديال الأذن البشرية. كنلاحظوا على أن هذه عبارة حتى هي عن حقيقة، سي ان في. نعطيكم واحد ليكزامبل فين غنستعملوا ولا اللي نقدروا نستعملوا فيه هاد les faits comme un argument. On a ici un exemple contient une thèse avec un argument. Baissez le volume de la télévision, de la radio et de la musique parce que l'oreille humaine entend des fréquences à partir de 20 Hz. Et si le son est fort, votre puissance auditive sera réduite. Et vous aurez donc besoin de plus de fréquences pour entendre. يعني هنايا كنلاحظوا عندنا واحد المثال فيه une thèse، يعني واحد الأطروحة مع حجة. Baisser le volume de la télévision, de la radio et de la musique. هذه عبارة عن thèse، يعني أطروحة. يعني قال لك خفض من يعني الصوت ديال التلفاز والراديو والموسيقى. يعني هذه هي لا تيز ديالنا اللي كيتكلم عليها. يعني خاصنا نكونوا كنخفضوا يعني الصوت ديال لا تلفزيون والراديو والموسيقى. علاش؟ parce que l'oreille humaine entend des fréquences à partir de 20 Hz. يعني حيت الأذن البشرية كتكون كتسمع واحد التردد انطلاقا من 20 هرتز. دونك هنايا كنلاحظوا كاين عندنا ان في، يعني واحد الحقيقة علمية. et si le son est fort, votre puissance auditive sera réduite. يعني إلا كان الصوت مرتفع القوة ديال السمع ديالك غادا تنقص. Et vous aurez donc besoin de plus de fréquences pour entendre. وغادي يخصك إذن يعني واحد التردد أكبر باش تكون كتسمع. وهذه حقيقة علمية يعني كاينة. يعني إلا جاب الله كنتي كدير دوك لي زيكوتور ولا كتكون كتسمع تصنت الراديو ولا الموسيقى ولا التلفازة بصوت مرتفع، الانسان الطبيعي يعني كيكون كيقدر يسمع 20 ابتداء من 20 هرتز. ولا تعرض يعني لهاد الضوضاء بزاف
وضر يعني السمع ديالو، كيولي كيحتاج الفريكونس اكبر. يعني بلاصه يكون كيحتاج غير 20 يقدر يسمع الهمس ولا يسمع الصوت، كيولي كيحتاج 30 هرتز، 40، 50، 60 فما فوق. مفهوم؟ بالتالي كيكون يعني ما كيقدرش يسمع الاصوات المنخفضه. داكشي علاش باش نكونوا حنا كنحافظوا على السمع ديالنا كيخصنا دائما نحاولوا نخفضوا من الاصوات باش نحافظوا على القوه ديالنا، على اننا كنقدروا نسمعوا ما يقارب 20 هرتز، يعني ابتداء من 20 هرتز. مفهوم؟ دونك هذا واحد ليكزامبل ديالنا كنلاحظوا فيه اون تيز افيك ارغيومون، و تيب ديال لارغيومون هو سي ان في. On va voir maintenant le témoignage, اللي هي الشهادة. Pour établir la vérité, on peut invoquer un témoignage, à savoir la déclaration de ce que quelqu'un a vu ou entendu ou même vécu. يعني باش نثبتوا واحد الحقيقة كيمكن لينا يعني نستخدموا الشهادة، يعني الشهادة ديال شي واحد، à savoir la déclaration de ce que quelqu'un a vu. يعني كنحاولوا نستخدموا نبينوا الشهادة ديال شي شخص اشنو شاف او اشنو كان سمع ولا اشنو كان عاش، يعني ميم فيكو، يعني واخا يكون حتى اشنو كان عاش. Exemple, l'examen national du baccalauréat cette année était à portée de main, selon le témoignage des étudiants. يعني الامتحان الوطني ديال البكالوريا هاد السنة كان في المتناول حسب شهادات الطلاب. دونك هنايا كنلاحظوا هاد العبارة من الإكزامان حتى الأبورت دو ما، هذه عبارة عن اون تيز. selon le témoignage des étudiants يعني حسب شهادات الطلاب، هذه اعتبرناها يعني ان ارغيومون، يعني حجة. الحجة ديالتنا هي الشهادة ديال الطلاب اللي اكدوا لينا على هاد لا تيز ديالنا. مفهوم؟ دونك هذه عبارة عن تيمونياج انديريكت، كتسمى شهادة غير مباشرة، يعني داك الشخص اللي كيتكلم ماشي هو اللي شاهد الحدث. مفهوم؟ انما ان اوتر بيرسون، كيلكان. بحال في هاد ليكزامبل عندنا دي زيتيديون. بالنسبة لو تيمونياج اي ديريكت سي ليميتور ا اسيستي بيرسونيلمون او في، يعني الشهادة كتكون مباشرة إلا كان عندنا داك المتحدث ولا المرسل هو اللي شاهد شخصيا هذيك الحقيقة، يعني ولا داك الحدث. مفهوم؟ Exemple, على سبيل المثال، les femmes de ce pays sont très soumises à leur mari. Je le sais pour y avoir vécu 2 ans. يعني قال لك هنا النساء ديال هاد البلد كيكونوا خاضعات لأزواجهم، يعني كيكونوا كيحترموا الأزواج ديالهم. Je le sais pour y avoir vécu 2 ans، يعني أعلم ذلك لأنني كنت أعيش هناك 2 سنين. دونك هنا كنلاحظوا سي ان تيمونياج ديريكت، يعني هذا الشخص اللي كيتحدث عن التجربة الشخصية. مفهوم؟ انطلاقا من الشهادة ديالته هو. La thèse هي les femmes de ce pays sont très soumises à leur mari. ou l'argument هي الشهادة ديالته اللي قال فيها على je le sais pour y avoir vécu 2 ans. مفهوم الشباب؟ دونك حتى لهنايا نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو. كان عندكم شي اسئله في هذا البارتي يمكن لكم تخليو لي السؤال ديالكم، والى فيديو مقبل بحول الله. قمر سيدنا النبي، وجميل وجميل سيدنا النبي وجميل. قمر سيدنا النبي